بسم الله الرحمن الرحيم. نتابع إذن دروس الهندسة في الفضاء. دروس الهندسة في الفضاء وهي الحصة الثالثة في الهندسة في الفضاء، ونتطرق اليوم إلى كيفية إيجاد تمثيل وسيطي لمستقيم دلتا يشمل نقطة وشعاع توجيهي U. إذا كيف نكتب تمثيل وسيطي لمستقيم دلتا يشمل نقطة A إحداثياتها X0 Y0 Z0 وشعاع توجيهه شعاع توجيه المستقيم بالطبع U مركبات تاعو ألفا بيتا جاما. الجواب: المستقيم دلتا هو مجموعة نقط M من الفضاء بحيث يكون شعاعان AM و U مرتبطان خطيا، أي AM يساوي K في U. K يسمى الوسيط. بالطبع الشعاع KU راح يكون هو K ألفا K بيتا، أو المركبات تاعو هي K ألفا K بيتا K جاما. ومادام شعاعان متساويان المركبات تاع AM إذا كان فرضنا باللي M الإحداثية تاعها X Y Z، إذا كان فرضنا باللي الإحداثية تاع M هي X Y Z، بالطبع المركبات الشعاع AM راح تكون X ناقص X صفر، Y ناقص Y صفر، Z ناقص Z صفر. وقلنا أن مركبات الشعاع KU هي K ألفا K بيتا K جاما. إذا ومادام AM يساوي KU، إذا X ناقص X صفر يساوي K ألفا، Y ناقص Y صفر يساوي K بيتا، وZ ناقص Z صفر يساوي K جاما، علما أن K عدد حقيقي. لو كان يكون K ماهوش يعني ما ينتميش للآخر كامل، يعني ينتمي للمجال فقط، ينتمي مثلا المجال ناقص واحد، عوض ما نلقاو مستقيم نلقاو قطعة مستقيمة. إذا كان K مثلا ينتمي للمجال A زائد ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية A، راح يكون نصف مستقيم. إذا هذا المستقيم K ينتمي إلى A. وتمثيل وسيطي للمستقيم دلتا، إذا تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا هو X يساوي X صفر زائد K ألفا، Y يساوي Y صفر زائد K بيتا، و Z يساوي Z صفر زائد K جاما. K قلنا يسمى الوسيط. إذا عندنا نقطة A إحداثيتها X صفر Y صفر Z صفر، عندنا شعاع U مركباته ألفا بيتا جاما. التمثيل الوسيطي هو X يساوي X صفر زائد K ألفا، Y يساوي Y صفر زائد K بيتا، و Z يساوي Z صفر زائد K جاما. الملاحظة الأولى: المستقيم AB ما هو شعاع توجيهي؟ هو الشعاع AB ويشمل النقطة A ولا يشمل النقطة B. بالطبع لو كان نهزوه يشمل A راح نلقاو تمثيل وسيطي، وكان نهزوه يشمل B راح نلقاو تمثيل وسيطي آخر. لماذا؟ لأن كل مستقيم له ما لا نهاية من التمثيلات الوسيطية، وكل تمثيلاته الوسيطية متكافئة، معناها تجيب جميع نقط المستقيم دلتا. إذا المستقيم AB شعاع توجيهي AB ويشمل النقطة A أو يشمل النقطة B بالطبع. ثانيا المستقيم دلتا العمودي على مستوى B. المستقيم دلتا العمودي على مستوى B. المستقيم دلتا العمودي على مستوى B. هذا المستوى B تاعنا وهذا مستقيم دلتا تاعنا. بالطبع المستوى B عنده شعاع توجيه، عنده شعاع ناظمي M. المستقيم دلتا هذا العمودي على مستوى B شعاع توجيهي هو شعاع ناظمي ل B. بالطبع إذا كان دلتا عمودي على المستوى B.
عمودي على المستوي بي، وبالطبع نقدروا نهزوا كنقطه نقطه تقاطع دلتا و بي، نقطه تقاطع دلتا و بي. اذا كان اعتبرنا هذه النقطه هي اش، بالطبع دلتا شعاع توجيهي هو ان الشعاع الناظمي للمستوي بي، الشعاع الناظمي لبي، ويشمل النقطة اش تقاطع دلتا وبي، تقاطع دلتا وبي. الملاحظة الثالثة، المستقيم دلتا الموازي للمستقيم دي، شعاع توجيهي هو شعاع توجيه المستقيم دي. كيعودوا مستقيمان متوازيين لهما نفس أشعة التوجيه. إذا شعاع توجيه للمستقيم دلتا هو أيضا شعاع توجيه للمستقيم دي، والعكس صحيح. إذا هذا فيما يخص كيفية كتابة تمثيل وسيطي للمستقيم دي. وراح نشوفوا الآن كيف نبين أن نقطة تنتمي إلى مستقيم. كيف نبين أن نقطة تنتمي إلى مستقيم؟ إذا كيف نبين أن نقطة سي إحداثياتها x1 y1 z1 تنتمي إلى مستقيم دلتا تمثيله الوسيطي هو x يساوي x صفر زائد ك ألفا، y يساوي y صفر زائد ك بيتا، و z يساوي z صفر زائد ك جاما. واش نديرو؟ نهزو الإحداثيات تاع سي ونعوضوهم x نعوضوه بx1، y نعوضوه بy1 و z نعوضوه بz1. نعوض في التمثيل الوسيطي x y z بإحداثيات سي، ونعين قيمة ك في كل معادلة، نعين قيمة ك هنا وقيمة ك هنا وقيمة ك هنا. إذا كانت كل قيم ك متساوية فإن النقطة سي تنتمي إلى دلتا. إذا كان لدينا نفس القيمة تاع ك في المعادلة الأولى والثانية والثالثة نقول أن النقطة تنتمي إلى دلتا. أما إذا كانت قيم ك ليست متساوية، ولو كان يعني زوج ماهمش متساويين، وكان زوج على الأقل ماهمش متساويين، نقولوا بلي النقطة سي لا تنتمي إلى دلتا. نقول أن النقطة لا تنتمي إلى دلتا. وراح نشوفوا مباشرة تطبيق هذا. بالطبع الفضاء منسوب إلى معلم المتعامل والمتجانس ويجيكا. التطبيق دلتا المستقيم الذي يشمل النقطة أ التي إحداثياتها 1 0 2 وشعاع توجيهه U مركباته 2 1 ناقص 1. السؤال: عين تمثيلا وسيطيا للمستقيم دلتا. عين تمثيلا وسيطيا للمستقيم دلتا. السؤال الثاني: هل النقط B التي النقطة B التي إحداثياتها 3 1 1 تنتمي للمستقيم دلتا؟ نفس الشيء بالنسبة للنقطة C والنقطة B. إذا راح نشوفوا كيفاه نعينوا تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا، ثم راح نشوفوا كيفاه نعرفوا إذا كان النقطة تنتمي إلى مستقيم أم لا. إذا نبدأ في حل التطبيق رقم 1. إذا حل التطبيق رقم 1. بالطبع باه نقطة أن تنتمي لدلتا، باه نقطة أن تنتمي إلى المستقيم دلتا إذا كان الشعاعان AN و U مرتبطان خطيا. إذا وجد T ينتمي إلى F بحيث ماذا؟ الشعاع AN يساوي TU. في المقبل كنا سميناه ك، لا سميناه T، نقدروا نسميوه M ونقدروا نسميوه أي حرف آخر. المهم إذا M ينتمي إلى دلتا إذا وجد T ينتمي إلى F بحيث AM يساوي TU. وكنا شفنا باللي مركبات شعاع AM
هي إذا كان بالطبع فرضنا بلي ان إحداثياتها إكس إيكغيك زد، ان المركبات تاعو راح تكون إكس ناقص واحد إيكغيك وزد ناقص زوج، لأن الإحداثيات تاع هي واحد صفر اثنين، إذا إكس ناقص واحد إيكغيك ناقص صفر زد ناقص اثنين، هذه هي مركبات شعاع ان. وبالطبع مركبات شعاع تي واش راح تكون مركبات شعاع تي؟ راح تكون 8 تي وناقص تي، 8 تي وناقص تي، 8 تي وناقص تي، 8 تي وناقص تي، هذه هي مركبات شعاع تي في يو. وبالطبع احنا عندنا ان يساوي تي يو، واش راح نستنتجوا؟ ومنه راح نستنتجوا بلي اكس ناقص واحد يساوي 8 تي، و إيكغيك يساوي تي، و زد ناقص 2 يساوي ناقص تي. أي ماذا؟ إكس يساوي 8 تي زائد واحد، إيكغيك يساوي تي، زد يساوي ناقص تي زائد زوج. بالطبع تي عدد حقيقي، وهو تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا، وهو تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا، وهو تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا. وبالطبع كنا قادرين مباشرة نكتبوا التمثيل الوسيطي، اكس يساوي 8 تي زائد 1 إيكغيك يساوي تي، وزد يساوي ناقص تي زائد 2 باستعمال النتيجة تاع الدرس. اكس يساوي اكس صفر زائد كا الفا، و إيكغيك يساوي إيكغيك صفر زائد كا بيتا، وزد يساوي زد صفر زائد كا جاما. إذا هذا تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا. الآن هذا فيما يخص السؤال الأول، يقول الآن في السؤال الثاني: هل النقط B C و D تنتمي إلى دلتا؟ قلنا باش نعرفوا لكن نقطة تنتمي لدلتا راح نعوضوا X و Y و Z بإحداثيات هذه النقطة، ونبحثوا على T في كل معادلة. لكن لقينا نفس النتيجة معناها راهي تنتمي، لكن لقينا نتائج مختلفة معناها راهي لا تنتمي، إذا ما هي إحداثيات دي؟ نعوض بها. إذا النقطة B أولا، إذا بالتعويض بإحداثيات B في التمثيل الوسيطي لدلتا، في التمثيل الوسيطي لدلتا ماذا نجد؟ إذا نجد الإحداثية تاع هي 3 1 1، إذا نجد 3 يساوي 8 تي زائد 1، ثم 1 يساوي تي، ثم 1 يساوي ناقص تي زائد زوج، بالطبع من المعادلة الأولى راح نستنتجوا بلي تي يساوي 1، المعادلة الثانية تي يساوي 1، ومن المعادلة الثالثة أيضا تي يساوي 1. إذا واش راح نستنتج؟ راح نستنتج بلي بي ينتمي إلى دلتا، معناها أن بي ينتمي إلى دلتا، لأننا عندما عوضنا بإحداثيات النقطة بي بحثنا على تي في كل معادلة وجدنا نفس النتيجة. بالنسبة للنقطة سي بالطبع بنفس الطريقة، بنفس الطريقة ماذا نجد؟ يعني بعد التعويض الإحداثية التعكسية هي ناقص 1 3. إذا عندنا ناقص 1 يساوي 2 تي زائد 1، تي أو ناقص 1 يساوي تي، ثم 3 يساوي ناقص تي زائد زوج. ونقدروا نتأكدوا بسهولة أننا نوجدوا في الحالات الثلاثة تي يساوي ناقص 1.
في الحالات الثلاثة T يساوي ناقص 1 ومنه C ينتمي إلى دلتا أيضا. بالنسبة للنقطة D هاي نعرضه أيضا بنفس الطريقة. إذا بالنسبة للنقطة D إذا بنفس الطريقة السابقة ماذا نجد؟ نجد إحداثية D هي 5 2 2 معناها 5 يساوي 2 T زائد 1 5 يساوي 2 T زائد 1 ثم 2 يساوي ناقص 2 يساوي T ثم 2 يساوي ناقص T زائد 2 ناقص T زائد 2. إذا بالمعادلة الأولى ماذا نستنتج؟ نستنتج أن T يساوي 2. من المعادلة الثانية T يساوي 2. من المعادلة الثالثة نجد T يساوي 0 وتلاحظوا من أن قيم T ليست متساوية. إذا واش نستنتج بلي D لا يساوي 0. إذا D لا ينتمي إلى المستقيم دلتا. لماذا؟ لأن قيم T مختلفة، قيم T اللي وجدنا مختلفة. هذا إذا فيما يخص هذا التطبيق شفنا كيفاه نوجدوا تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا. وجدنا إكس يساوي 2 T زائد 1 Y يساوي T زائد يساوي ناقص T زائد 2 T ينتمي إلى R. كيفاه نبينوا باللي نقطة تنتمي لدلتا، كيفاه نبينوا باللي نقطة لا تنتمي إلى دلتا. والآن راح ننتقلوا إلى دائما في التمثيل الوسيطي للمستقيم، ولكن هذه المرة كيف نعين تمثيل وسيطي للمستقيم دلتا تقاطع مستويين P و Q. إذا كان P و Q مستويان معادلتين يتعامل على الترتيب A X زائد B Y زائد C زائد D يساوي 0 و A فتحة X زائد B فتحة Y زائد C فتحة Z زائد D فتحة يساوي 0. عندنا الحالة الأولى إذا كان النسب كلها متساوية، يعني A على A فتحة يساوي B على B فتحة يساوي C على C فتحة يساوي D على D فتحة، المستويان P و Q منطبقان. وإذا كان النسب الثلاثة الأولى متساوية وتختلف عن النسبة الأخيرة A يساوي A فتحة يساوي B على B فتحة يساوي C على C فتحة لا يساوي D على D فتحة، المستويان متوازيين. إذا كان عندهم زوج نسب على الأقل مختلفين، إذا كان عندهم على الأقل زوج نسب مختلفين، المستويان P و Q يتقاطعان وفق مستقيم دلتا معرف بمعادلتين مستقيمين المستويين، يعني A زائد B Y زائد C زائد D يساوي 0 و A فتحة X زائد B فتحة Y زائد C فتحة Z زائد D فتحة يساوي 0. والمطلوب هو إيجاد التمثيل الوسيطي لهذا المستقيم. إذا في الحقيقة كل مستقيم راه معرف بمعادلتين مستويين. إذا كيف نجد تمثيلا وسيطيا لمستقيم التقاطع؟ مستقيم التقاطع هو هذا بالطبع. يكمل بالطبع. إذا كيف نجد تمثيل وسيطي لمستقيم التقاطع؟ راح نشوفوا هذا في ملل.
عندنا المعادلتين نعطي لأحد المجاهيل إكس أو إيغريك أو زد القيمة ك، يعني الوسيط ولا تي ولا أم. إذا نعطي لأحد المجاهيل إكس أو إيغريك أو زد القيمة ك، ولا نحددوا واحد من المجاهيل، يعني نعتبروا مثلا بأن إكس معلوم، أو نعتبروا بلي إيغريك معلوم، أو نعتبروا بلي زد معلوم. إذا نعطي لأحد المجاهيل إكس أو إيغريك أو زد قيمة ك، ثم نعين المجهولين الآخرين بدلالة ك. علاه؟ لأن هنا عندنا زوج معادلات ذات 3 مجاهيل ما نقدروش نحلوها، يعني المعادلة تقدر تكون عندها ما لا نهاية من الحلول. إذا باش نلقاو تمثيل وسيطي راح نحددوا واحد من المجاهيل باش يصبحوا عندنا زوج، ونقدروا نحلوا الجملة بالطبع بدلالة ك، ثم نعين المجهولين الآخرين بدلالة ك، والقيم المحصل عليها ولا العبارات المحصل عليها تمثل التمثيل الوسيطي للمستقيم د، تمثل التمثيل الوسيطي للمستقيم د. ربما هناك بعض الملاحظات. الملاحظة الأولى: مستويان بي وكيو لا يمكن أن يتقاطعا في نقطة واحدة. ما كانش مستويان يتقاطعوا في نقطة واحدة، لا كان اشتركوا في النقطة راهم إما يتقاطعوا وفق مستقيم إما منطبقان. إذا اشترك مستويان في 3 نقط ليست في استقامية فهما منطبقان. إذا اشترك مستويان في نقطتين متميزتين A و B فهما يتقاطعان وفق المستقيم AB. إذا اشترك مستويان غير منطبقين، إذا اشترك مستويان غير منطبقين في نقطتين متميزتين AB فهما يتقاطعان وفق المستقيم AB. وإذا اشترك مستوى B ومستقيم دلتا في نقطتين، إذا اشترك مستوى B ومستقيم دلتا في نقطتين فإن المستقيم دلتا كله محتوى في المستوى B، فإن المستقيم دلتا كله محتوى في المستوى B، فإن دلتا محتوى في المستوى B، فإن دلتا محتوى في المستوى B. إذا كان حبيت باش أو طريقة باش نبين بلي مستقيم دلتا محتوى في المستوى B يكفي باش نبين بلي زوج نقاط من هذا المستقيم ينتميو للB. إذا هذا فيما يخص كيفية إيجاد تمثيل وسيطي للمستقيم تقاطع مستويين. وراح بالتالي نشوفوا التمرين هذا، التمرين الأول نقراوه الساعة بالطبع. إذا التمرين الأول: نعتبر النقط A التي إحداثيتها 2 1 ناقص 3، B التي إحداثيتها 0 ناقص 1 2، C إحداثيتها ناقص 3 ناقص 1 ناقص 1. ألف: بين أن النقط A B C تعين المستوى. هذا سؤال كنا خدمنا مثل. بين أن 2x ناقص 7y ناقص 2z ناقص 3 يساوي 0. هي معادلة ديكارتية للمستوى ABC. إذا هنا عطانا المعادلة ديكارتية وقالنا فقط تحققوا من أنها هي المعادلة ديكارتية. واش نقدروا نديروا؟ مادام النقط ABC تعين المستوى، إذا لو كان نبينوا باللي الإحداثية تاع النقطة A والإحداثية تاع النقطة B والإحداثية تاع النقطة C يحققوا هذه المعادلة، نقدروا نستنتجوا بلي معادلة المستوى ABC هي هذه. لأن إذا اشترك مستويان في 3 نقط ليس في استقامية فهما منطبقان، وهذه بالطبع هي معادلة ديكارتية تاع المستوى. ثانيا: اكتب معادلة ديكارتية للمستوى B الذي يشمل A
ويعاند بسي. اكتب معادلة ديكارتية للمستوي بي الذي يشمل النقطة أ ويعاند بسي. ما معناه يعاند بسي؟ ما معناها أن المستوي بي يعاند المستقيم بسي؟ معناها أن شعاع توجيه للمستقيم بسي وهو شعاع ناظمي للمستوي بي لأنه يعانده، وشعاع توجيه للمستقيم بسي هو شعاع بسي، هو شعاع بسي. ثالثا جد تمثيلا وسيطيا للمستقيم دلتا تقاطع A B C و B بالطريقة اللي شفنا. جد تمثيلا وسيطيا للمستقيم D تقاطع A B C و B. هاي نشوفوا الآن الحل تاع التمرين هذا. بالطبع زدنا نعطيكم دقيقة تشوفوا مليح التمرين. ونبدأ بالطبع حل التمرين رقم 1. حل التمرين رقم 1. بين أن النقطة A B C تعين المستوى. واش راح نديرو؟ راح نحسبوا مركبات شعاع A B. ما هي مركبات شعاع A B؟ عندنا ناقص 2، عندنا ناقص 2، وعندنا 5، وعندنا 5. إذا 0 ناقص 2 ناقص 2 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2 و2 ناقص 3 معناها 2 زائد 3 يعني 5. إذا مركبات الشعاع A B هي ناقص 2 ناقص 2 5. مركبات الشعاع AC الآن مركبات الشعاع AC ما هي؟ عندنا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 2 ناقص 5 ثم ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2 ثم ناقص 1 زائد 3 معناها 2. ناقص 1 زائد 3 2. إذا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 5 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 1 زائد 3 2. ماذا نلاحظ بالنسبة للشعاعان هذو؟ لاحظ باللي النسب غير متساوية، يعني أن ناقص 2 على ناقص 5 لا يساوي ناقص 2 على ناقص 2. إذا ماذا نستنتج بالنسبة للشعاعان A B و AC؟ A B و AC غير مرتبطين خطيا، غير مرتبطين خطيا. مادام راهم غير مرتبطين خطيا إذا ماذا نستنتج؟ نستنتج أن النقط A B C ليست في استقامية. A B و C ليست في استقامية وتعين مستوى، ليست في استقامية وتعين مستويا، وتعين مستويا. إذا هذا السؤال ألف من السؤال الأول. سؤال ب بين أن هذه المعادلة هي معادلة ديكارتية للمستوي A B C. إذا بتعويض إحداثيات كل من النقط A B و C في المعادلة نجد ماذا؟ بالنسبة لأ نوجد إذا 2 في 2 ناقص 7 في 1 ناقص 7 في 1 ناقص 2 في ناقص 3 إذا عندنا ثم ناقص 3 ناقص 3. إذا عندنا 4 و6 10 ناقص 7 ناقص 3 ناقص 10 ناقص 10 يساوي 0، يعني يساوي إذا 10 ناقص 10 ويساوي 0.
إذا إحداثية تحقق المعادلة. هذه الأولى. الثانية، عندما نعوض بإحداثيات B، عندنا 8 في 0 8 في 0 ناقص 7 في ناقص 1 ناقص 8 في 8 ناقص 3 يساوي 8 في 0 0. عندنا لهنا 7 ولهنا ناقص 4 ناقص 3 معناها ناقص 7. إذا 7 ناقص 7 ويساوي 0. معناها إحداثية B تحقق المعادلة. إذا هنا إحداثيات A تحقق المعادلة. هنا إحداثيات B تحقق المعادلة. 3 إحداثيات C. إذا عندنا 8 في ناقص 3 ناقص 7 في ناقص 1 ناقص 8 في ناقص 1 ناقص 3 يساوي. إذا هنا عندنا 7 و8 9. 7 و8 9. هنا عندنا ناقص 6 ناقص 3 ناقص 9. إذا 9 ناقص 9 يساوي 0. معناها إحداثية C تحقق المعادلة. ومنه معادلة للمستوي ABC هي ما هي 8x ناقص 7y ناقص 8z ناقص 3 يساوي 0. هذه معادلة للمستوي ABC. السؤال الثاني اكتب معادلة ديكارتية للمستوي P الذي يشمل A ويعاند B. اكتب معادلة ديكارتية للمستوي P الذي يشمل A ويعاند B. ما دام يعاند B إذا شعاع ناظمي للمستوي P هو شعاع B. إذا نحتاج لشعاع B. ما هما مركبات شعاع B؟ عندنا ناقص 4 ناقص 1 ناقص 3 ثم ناقص 1 يعني ناقص 2 ثم 3 ناقص 1 2 3 ناقص 1 2. إذا مركبات الشعاع لا درت خطأ. إذا بالنسبة لمركبات الشعاع BC عندنا ناقص 3 ناقص 0 يعني ناقص 3 ثم عندنا ناقص 1 زائد 1 معناها 0 ثم ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. إذا أعيد ناقص 3 ناقص 0 ناقص 3 ناقص 1 زائد 1 0 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3. إذا شعاع ناظمي للمستوي B هو شعاع BC. إذا السؤال الثاني شعاع ناظمي للمستوي B هو الشعاع BC. قلنا إذا اكتب معادلة ديكارتية للمستوي B الذي يشمل A ويعاند B. بالطبع هذا شعاع ناظمي. إذا معادلة ديكارتية للمستوي B من الشكل من أي شكل من الشكل ناقص 3 x زائد 0 في y ناقص 3 z ناقص 3 x زائد 0 في y ناقص 3 z زائد d يساوي 0. هو قالنا يشمل النقطة A. النقطة A الإحداثية تاعها 8 1 ناقص 3 وإحداثيات A تحقق المعادلة وإحداثيات A تحقق المعادلة. إذا نعود بإحداثيات النقطة A معناها عندنا
ناقص 3 ناقص 3 في 2 ناقص 3 في 2 معناها 6 ناقص 3 في 1 ناقص 3 زائد 0 في 1 وناقص 3 في ناقص 3 معناها زائد 9 زائد دي يساوي 0 معناها أن دي يساوي ناقص 15 دي يساوي ناقص 15 إذا عندنا عوض عن الإحداثيات عندنا ناقص 6 ناقص 6 زائد 9 ناقص 6 زائد 9 لأن المركبة الأولى الإحداثية الأولى تاع النقطة أ هي 2 إذا ناقص 3 في 2 ناقص 6 زائد 9 زائد دي يساوي 0 9 ناقص 6 3 إذا دي يساوي ناقص 3 ومنه معادلة بي واش هي ناقص 3 إكس ناقص 3 زد ناقص 3 يساوي 0 بقسمة جميع الأطراف على ناقص 3 ماذا نجد؟ أي إكس زائد زد زائد 1 يساوي 0 إكس زائد زد زائد 1 يساوي 0 هي معادلة بي. ثالثا السؤال الثالث جد تمثيلا وسيطيا للمستقيم دي تقاطع ABC و B تقاطع ABC و B ما ننساوش بلي عندنا معادلة ديكارتية تاع المستوي ABC هي 2x ناقص 7y ناقص 8z ناقص 3 يساوي 0 وعندنا معادلة ديكارتية تاع المستوي B هي x زائد z زائد 1 يساوي 0. إذا المستقيم دي هو تقاطع ABC و P. إذا راح نقولوا بلي المستقيم دي معرف بالمعادلتين. وين هما المعادلتين؟ معادلة P و ABC. معادلة ABC و P معادلة ABC هي 8x ناقص 7y ناقص 8z ناقص 3 يساوي 0 ومعادلة P هي x زائد z زائد 1 يساوي 0 هذه ناقص 3. إذا معادلة ABC هي 8x ناقص 7y ناقص 8z ناقص 3 يساوي 0 ومعادلة P هي x زائد z زائد 1 يساوي 0. واش اللي تفاهمنا عليه قلنا نعطي لأحد المجاهيل x أو y أو z القيمة ك ولا t ولا m اللي نبغيو ثم نعين المجهولين الآخرين بدلالة ك والعبارات المحصل عليها هي اللي راح تكون تمثيل وسيطي للمستقيم دالي. إذا ناضع واحد منهم يساوي بالطبع إذا نقدروا مثلا نوضعوا زاد يساوي ك حيث ك عدد حقيقي واش نستنتجوا ولا تصبح الجملة راح نعاودوا فقط زاد ك. إذا 2x ناقص 7 y ناقص 2k ناقص 3 يساوي 0 و x زائد k زائد 1 يساوي 0. واش راح نستنتجوا؟ راح نستنتجوا قيمة x يساوي ناقص k ناقص 1 من هنا. ثم نعوضوا هنا وراح نجبدوا إذا لو كان نعوضوا x بالقيمة تاعها تولي لنا 2 في ناقص ك ناقص 1 ناقص 7 y ناقص 2 ك ناقص 3 يساوي 0 ومنه
ناقص 2 ك ناقص 2 ك معناها ناقص 4 ك، ناقص 2 ناقص 3 ناقص 5 ناقص 7 y يساوي صفر. إذا عندنا ناقص 2 ك ناقص 2 ك ناقص 4 ك، وناقص 2 ناقص 3 ناقص 5، إذا ناقص 7 y يساوي صفر، ومنه 7 y يساوي 4 ك أو يساوي ناقص 4 ك ناقص 5، بمعنى أن y يساوي ناقص 4 على 7 ك ناقص 5 على 7. ومنه تمثيل وسيطي للمستقيم دي تقاطع A B C و D هو x يساوي ناقص ك ناقص 1، y يساوي ناقص 4 على 7 ك ناقص 5 على 7، وز يساوي ك، وبالطبع ك ينتمي إلى ك ينتمي إلى إذا أعيد كيف وجدنا هذا. قلنا أن المستقيم دي معرف بالمعادلتين. وين المعادلتين؟ معادلة المستوي A B C ومعادلة المستوي B هو التقاطع تاعها. واش درنا؟ واحد من المجاهيل X و Y و Z عوضناه بالوسيط اللي هو ك. كنا قادرين بالطبع نزول الوسيط هو D ولا أي حرف آخر. إذا نضع Z يساوي ك، تصبح الجملة 2x ناقص 7y ناقص 2k ناقص 3 يساوي 0، و x زائد k زائد 1 يساوي 0. بالطبع من المعادلة الثانية نوجد من أن x يساوي ناقص k ناقص 1. نعوض x بما يساويه في المعادلة الأولى، يصبح عندنا 2 في ناقص k ناقص 1 ناقص 7y ناقص 2k ناقص 3 لأن z يساوي k. بالطبع ناقص 2k ناقص 2k معناها ناقص 4k، وناقص 2 ناقص 3 ناقص 5 ناقص 7y يساوي 0، ونستنتجوا y يساوي ناقص 4 على 7k ناقص 5 على 7. ومنه تمثيل وسيطي للمستقيم دي هو x يساوي ناقص k ناقص 1، y يساوي ناقص 4 على 7k ناقص 5 على 7، وز يساوي ك، وك عدد حقيقي، وك عدد حقيقي. هذا إذا تمثيل وسيطي للمستقيم دي تقاطع المستويان A B C و D A B C و D. والآن ننتقل إلى التمرين رقم 2. ننتقل إلى التمرين رقم 2. واش يقول التمرين رقم 2؟ نعتبر النقطة A التي إحداثياتها 1 1 1 ناقص 1 2، والمستوي B الذي معادلته x ناقص y زائد z زائد 2 يساوي 0، والمستقيم D المعرف بالمعادلتين x زائد y ناقص 9 يساوي 0، y زائد z ناقص 4 يساوي 0. المعادلتين هذو هما معادلتين مستويان. وهنا نقدروا نحلوا قوس بالنسبة لمعادلة مستوي. راح نكتب بعض المعادلات ونشوفوا هل هي معادلة مستوي أم لا. مثلا عندنا معادلة بالطبع x زائد y ناقص z زائد 2 يساوي 0، عندنا x زائد y زائد 2 يساوي 0، عندنا x ناقص z زائد 1 يساوي 0، عندنا y يساوي 2x، عندنا x يساوي 0، y يساوي 1، z يساوي ناقص 2. ونشوفوا
من بين هذه المعادلات ما هي اللي تمثل معادلة مستوى، ما هي اللي تمثل معادلة مستوى. وربما هذا يتبان غريب، ولكن كل هذه المعادلات هي معادلات مستوى أو معادلات مستويات. هذه معادلة مستوى، هذه معادلة مستوى، هذه معادلة مستوى. معادلة مستوى ديما من الشكل AX زائد BY زائد CZ زائد D يساوي صفر، حيث A B C D أعداد حقيقية ليست كلها معدومة، ليست كلها معدومة، حيث A B C أعداد حقيقية ليست كلها معدومة، ودي عدد حقيقي. A B C أعداد حقيقية ليست كلها معدومة، ودي عدد حقيقي. إذا هنا عندنا الA يساوي واحد، والB يساوي واحد، والC يساوي ناقص واحد، وهذه أعداد حقيقية ليست كلها معدومة. لأن الA يساوي واحد، الB يساوي واحد، والC يساوي صفر. معليش واحدة منهم تساوي صفر، معليش زوج منهم يساوي صفر. المهم ليست كلها معدومة المعاملات A B و C. لأن أيضا هي معادلة مستوي، هي أيضا معادلة مستوي. عندنا البي يساوي صفر. هنا أيضا هذه نقدروا نكتبوها 2x ناقص y يساوي صفر. نوجدوا باللي سي يساوي صفر. معليش إذا واحدة منهم تساوي صفر من بين معادلات A B و C. دي ما يهمناش فيه، يقدر يساوي صفر ولا ما يساويش صفر. إكس يساوي صفر هي معادلة مستوي، هي معادلة مستوي. لهنا البي والسي في زوج يساويو صفر، والآ يساوي واحد، هاي ليست كلها معدومة، إذا هي معادلة مستوي. إيكغاك يساوي واحد أيضا معادلة مستوي. لهنا الآ والسي يساويو صفر، في حين البي لا يساوي صفر، إذا هي ليست كلها معدومة. نفس الشيء زاد يساوي ناقص 2، الآ والبي في زوج يساويو صفر، والسي ما يساويش صفر. إذا هذه معادلات مستويات، هي معادلات مستويات. كل هذه المعادلات هي معادلات مستويات، وما كان حتى واحدة منهم اللي راهي معادلة مستقيم. المستقيم باه عينوه لازم نعينوه بزوج معادلات، بزوج معادلات كما هو الحال هنا. هادو زوج معادلات، معادلة مستوي ومعادلة مستوي، وبالطبع تقاطع مستويان إذا كان ماهمش مطابقين وماهمش متوازيين كما هو الحال هنا، لأن النسب غير النسب نعم كما هو الحال هنا النسب غير متساوية، النسب غير متساوية، إذا فهما مستويان غير متوازيان وغير منطبقين، لأن أيضا النسب غير متساوية، إذا فهما متقاطعان ويتقاطعان وفق مستقيم. إذا كانوا مستويان ما همش متوازيين ما همش منطبقين فهما يتقاطعان وفق مستقيم. وقلنا أن المستويات موش ممكن يتقاطعوا وفق نقطة. إذا عين تمثيلا وسيطيا للمستقيم دي المعرف بهاتين المعادلتين اللي تفاهمنا بلي هما معادلتين مستويان. ثم جيب معادلة ديكارتية للمستوي بي فتحة الذي يشمل النقطة A ويوازي بي. جيب معادلة ديكارتية للمستوي بي فتحة الذي يشمل A ويوازي بي. ما دام يوازي بي معناها أن معادلة أن شعاع ناظمي تاعو شعاع ناظمي تاع المستوي بي فتحة هو أيضا شعاع ناظمي للمستوي بي، والمستوي بي عطانا معادلة ديكارتية تاعو، والمستوي بي إذن شعاع ناظمي تاعو هو ان مركباته واحد ناقص واحد واحد، واحد ناقص واحد واحد شعاع ناظمي. إذا نقدروا نلقاو معادلة ديكارتية. ثم قلنا عين نقطة تقاطع بي وبي فتحة، نقطة تقاطع مستقيم ومستوي، نقطة تقاطع مستقيم ومستوي. إذا نبدأ في الحل تاع التمرين الثاني. نعتبر النقط A
النقطة أ التي إحدى فيها 1 ناقص 1 2 1 ناقص 1 2 والمستوي P الذي معادلته x ناقص y زائد z زائد زوج يساوي صفر. والمستقيم D المعرف بالمعادلتين مستقيم D المعرف بالمعادلتين x زائد y ناقص 9 يساوي صفر و y زائد z ناقص 4 يساوي صفر. قلنا أن المعادلتين هذو في زوج معادلتين مستويان ونقدروا نكتبوهم بالطريقة هذه. إذا x زائد y زائد صفر في z ناقص 9 يساوي صفر. والمعادلة الثانية هي صفر في x زائد 1 في y زائد 1 في z ناقص 4 يساوي صفر. واش لاحظوا بلي 1 على 1 ما يساويش 0 على 1. عندنا النسبتين هذو 1 على 1 لا يساوي 0 على 1. كي يعودوا زوج نسب من 3 نسب الأولى ماهمش متساويين نقدروا نقولوا بلي المستويان متقاطعان. إذا المستويان اللذان معادلتيهما واحد واثنين يتقاطعان وفق مستقيم اللي راح نسميوه دي، وفق مستقيم دي. هاي شوفوا كيفاه نلقاو معادلة ديكارتية لهذا المستقيم، معادلة التمثيل الوسيطي لهذا المستقيم. بالطبع كما شفنا في الحالة اللي فاتت رايحين واحد من المجاهيل نوضعوه يساوي الوسيط، واحد من المجاهيل نوضعوه يساوي الوسيط. مثلا نوضعو زاد يساوي ك، نضع مش بالضرورة زاد يساوي ك، نضع باه نبدلو بالك زاد يساوي تي، حيث تي ينتمي إلى آ. نجد ماذا؟ نجد إكس زائد إيغال ناقص 9 يساوي صفر، ولا نقدروا مباشرة نهزو إيغراك باش نسهلو على نفوسنا خير. إيغراك هو اللي يساوي تي، دونك إكس زائد تي ناقص 9 باه مباشرة نلقاو الإكس والزاد، وعندنا بي زائد زاد ناقص 4 يساوي صفر، ومنه نوجد مباشرة النتائج. عندنا إذا إكس يساوي ناقص تي زائد 9، إيغراك يساوي تي، والزاد يساوي ناقص تي زائد 4، ناقص تي زائد 4. إذا هذا هو حيث تي ينتمي إلى آ، حيث تي ينتمي إلى آ، وهو تمثيل وسيطي للمستقيم دي، وهو تمثيل وسيطي للمستقيم دي. هذا فيما يخص السؤال الأول. السؤال الثاني، جد معادلة ديكارتية للمستوي P الذي يشمل A ويوازي P. مباشرة P فتحة أو شعاع ناظمي للمستوي P فتحة هو شعاع ناظمي للمستوي P. إذا شعاع ناظمي للمستوي P فتحة هو شعاع ناظمي للمستوي P، وشعاع ناظمي للمستوي P وشعاع ناظمي للمستوي P هو معاملات X و Y و Z،
هو معاملات إكس، المركبة نتاعو هي معاملات إكس إيكغيك وزد. إذا هو شعاع نظيمي للمستوي بي، أي أن مركباته واحد ناقص واحد واحد، واحد ناقص واحد واحد. هذا إذا شعاع نظيمي أيضا للمستوي بي فتحة، ونعرفوا بلي المستوي بي فتحة يشمل النقطة أ. إذا ومنه معادلة بي فتحة من الشكل، من أي شكل؟ إكس واحد في إكس إكس ناقص واحد في إيكغيك ناقص إيكغيك زائد واحد في زد، يعني زائد زد زائد دي يساوي صفر. ومن بعد نقولوا بلي إحداثيات النقطة أ تحقق معادلة بي فتحة، وإحداثيات أ تحقق معادلة بي فتحة، معادلة بي فتحة. أي إذا عندنا نعوضو واش نوجدو؟ عندنا الإكس نعوضوه بواحد، الإيكغيك نعوضوه بناقص واحد، والزاد نعوضوه بزوج. إذا عندنا واحد زائد واحد لأن ناقص ناقص واحد زائد زوج زائد دي يساوي صفر، منه دي يساوي ناقص أربعة. ومعادلة ديكارتية للمستوي بي فتحة هي إذا إكس ناقص إيكغيك زائد زد ناقص أربعة يساوي صفر. ولاحظوا معادلة بي ومعادلة بي فتحة، إكس ناقص إيكغيك زائد زد يتعاود هنا. إذا ما عندهم دي والدي فتحة ماهمش متساويين. إذا أ على أ فتحة يساوي واحد، بي على بي فتحة يساوي واحد، سي على سي فتحة يساوي واحد، ولهذا المستويان متوازيان. هذا إذا فيما يخص السؤال الثالث. فيما يخص السؤال الثالث، فيما يخص السؤال الثاني عفوا. الآن ننتقل إلى السؤال الثالث. عين نقطة تقاطع دي وبي فتحة. عين نقطة تقاطع دي وبي فتحة. كيف نعين نقطة تقاطع دي وبي فتحة؟ مستقيم دي عندنا التمثيل الوسيطي تاعو عيناه اللي هو اكس يساوي ناقص تي زائد 9 يبقى يساوي تي زائد يساوي ناقص تي زائد 4. والمعادله تاع بي فتحة هي اكس ناقص ايكغيك زائد زاد ناقص 4 يساوي صفر. واش راح نديرو؟ راح نعوضو اكس بما يساوي في التمثيل الوسيطي تاع دي، وايكغيك بما يساوي في التمثيل الوسيطي تاع دي، وكذلك زاد. وتصبح عندنا معادله من الدرجه الاولى ذات مجهول واحد هو دي، هو الوسيط. نعينوا قيمه دي. عندنا 3 حالات قادرين نلقاو المعادله مستحيله، معناها انهما لا يتقاطعان، ومادام ما يتقاطعوش اذا فهما متوازيان. وقادرين نلقاو باللي المعادله دوما محققه، معناها ان ان المستقيم دي محتوى في المستوي بي فتحة. وقادرين نلقاو المعادله عندها حل واحد، معناها ان المستوي والمستقيم يتقاطعان في نقطه واحده. كيف نلقاو احداثيه النقطه هذه؟ نعوضوا في التمثيل الوسيطي تاع دي، نعوضوا في التمثيل الوسيطي تاع دي، نعوضوا في التمثيل الوسيطي تاع دي، نعوضوا في التمثيل الوسيطي تاع دي تي بما يساوي، نعوضوا تي بما يساوي. ايضا واش راح نديرو؟ ثالثا بتعويض التمثيل الوسيطي لدي في معادلة بي فتحة نجد ماذا؟
إذا راح نعوضوا إكس بناقص تي زائد 9 إيكغيك بتي وزد بناقص تي زائد 4. إذا عندنا ناقص تي زائد 9 ناقص إيكغيك معناها ناقص تي زائد زد معناها ناقص تي زائد 4 ناقص 4 يساوي 0. عندنا 4 ناقص 4 تروح، عندنا ناقص تي ناقص تي ناقص تي معناها ناقص 3 تي ناقص 3 تي زائد 9 يساوي 0. إذا نوجدوا ناقص 3 تي زائد 9 يساوي 0. منه بالطبع تي يساوي 3. نوجدوا بلي تي يساوي 3. مادام لقينا حل واحد فري راح نقولوا إذا دي و بي فتحة يتقاطعان يتقاطعان في نقطة واحدة ندوا لها رمز مثلا أوميغا. ما هي الإحداثية تاع هذه النقطة؟ نروحوا للتمثيل الوسيطي تاع دي ونعوضوا فيه تي بالقيمة اللي وجدنا اللي هي 3. إذا عندنا ناقص تي زائد 9 معناها ناقص 3 زائد 9 معناها 6. إذا الإحداثية الأولى هي 6. إيكغيك يساوي تي نعوضوا تي 3 معناها نلقاو 3 وناقص تي زائد 4 معناها ناقص 3 زائد 4 معناها 1. إذا فهما يتقاطعان في نقطة واحدة هي أوميغا إحداثيتها 6 3 1. إحداثيتها 6 3 1. إذا هذا فيما يخص هذا الجزء الثالث، وإلى اللقاء إن شاء الله في الحصة المقبلة، وين راح نزيدو نشوفوا أمور أخرى دائما.